الكل على الحيط، على الحيط. ماذا يوجد في هذه الطنجرة؟ هي الطنجرة إلي. من أنت؟ أنا شيف هالمطعم، وكل شيء بهالطنجرة بخصني، بخصني إلي وحدي، ما بخص حدا تاني. ماذا يوجد في داخلها؟ افتحها وشوف شو فيها إذا بدك. ما هذا؟ سجقات؟ آسفون.